دي أرباحي السنة اللي فاتت على منصة أبورك، لكن بعد ظهور الذكاء الاصطناعي أصبح المنصة سهلة جدا، مش محتاج إنك تتعلم ولا كود برمجي علشان تحقق الأرباح اللي قدامك دي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو ده نتعلم مع بعض إزاي تقدر تربح من منصة أبورك أو الفريلانسنج، العمل الحر على الإنترنت. الربح من الإنترنت مجالاته كبيرة جدا، لكن منصة أبورك بالتحديد بتنزل وظائف علشان حضرتك تختار الوظيفة اللي تناسبك، ومن هنا بتقدر تعمل الشغل وبعد كده بتكسب فلوس او بتربح من الفريلانسنج او بتربح من منصة ابورك. تابع كده معايا الشرح للنهاية وانا هفهمك بالتفصيل ازاي تقدر تجيب الوظيفة اللي تناسبك علشان تقدر تعملها، ومن هنا تقدر تحول فلوس على الحساب البنكي او المنصة البيبال او الفيزا بتاعتك. يلا بينا كده نبدأ الفيديو. انا مش هطول عليك واخد من وقتك بس 5 دقايق، وركز معايا في كل كلمه انا هقولها لك. دي منصه ابورك زي ما انت شايف، دي منصه مشهوره ومنصه عالميه، يعني شغاله من زمان، يمكن من 2006 ولا 2002. المنصه دي كبيره جدا، تقدر بتساعدك انك تحصل على وظائف اللي حضرتك محتاجها. طبعا انا مثلا كويب ديزاينر او مصمم مواقع، زي ما انت شايف هنا ده السي في الخاص بالاكونت بتاعك. انت بتسجل اكونت من على حساب جوجل او الفيسبوك، مش محتاج ان انا اشرح ازاي تقدر تسجل الاكونت. ولو محتاج ان انا اشرح بالتفصيل ازاي تعمل اكونت على ابورك اكتب لي في التعليقات. المهم دلوقتي انا ويب ديزاينر، فانا عايز حاجه في مجالي، انا كمصمم مواقع. فطبعا بختار هنا، بكتب هنا ويب ديزاينر زي ما انت شايف كده، وبكتب هنا في السيرش واشوف هنا زي ما انت شايف دي وظائف كتيره جدا متقدمه لي علشان ان انا ابدا اشتغل في واحده من دول. طيب خلي بالك بقى في كل خطوه انت هتعملها. ده بقول لك هيصرف صفر، يعني $0 طبعا، والاكونت بتاعه موثق. طبعا انا مش هعمل شغله ده كده لله والوطن، انت محتاج شغل فيه ارباح. هنا برضو زي ما انت شايف كده ممكن يقدر يصرف لحد $30,000، وهنا شغل ممكن يصرف لحد $2000، وهنا شغل مش هيصرف ولا دولار. هنا شغل برضو نفس النظام ولا دولار، نفس النظام هنا برضو ولا دولار. طب الناس اللي بتعرض شغلها بدون اي ارباح، طبعا هو الذكاء الاصطناعي لما جه غطى على مجال البرمجة اصبح اللي هو عايز يعمل الشغل ده فاهم هيعمل ايه من الاي اي. يعني الاي اي دلوقتي بقى بيدله ان هو هيعمل كذا، واحد اتنين تلاتة، هيعمل الشغل بتاعه. لكن في منصات او في عفوا ناس تانية بتعرض شغلها. يعني على سبيل المثال انا لقيت شغل قدامي، زي ما انت شايف كده ده هيعمل مكتب محاماة. طبعا مكتب المحاماه اللي هيتعمل ده بيبقى ليه نظام معين، زي ما انت شايف كده ده مكتب محاماه هيتعمل اهو، ليه نظام معين، وبندي لك ملخص النظام اللي هيعمله عنده كده بالشكل اللي قدامه ده. طبعا هنا بيقول لك هتقدر تحصل من اول $5 لحد $15. طبعا من $5 ل $15 علشان تبدا تحصل على وظيفه زي دي بدون انك تتعلم ولا كود برمجي، طبعا دي حاجه سهله جدا. طب ازاي كل الكلام ده؟ حضرتك بس بتاخد الملخص ده زي ما هتشوف دلوقتي. انا رحت خدت الملخص ده، وبعد كده بقى رايح عندي على منصه شات جي بي تي، قلت له ان انا عايز برومبت لملخص الموقع اللي قدامي ده، وكتبت له او بعت له الكوبي، عملت كوبي بيست للملخص، وبعد كده قمت انا رايح اعمل له سنت. من هنا بقى بيكتب لي البرومبت الاحترافي اللي انت شايفه قدامك في الصوره ده. البرومبت ده تقدر تاخده دلوقتي علشان تروح عندك على منصه كلود، وهو اقترح عليا ان انا ممكن اخلي الموقع اقوى من كده واحسن من كده. قلت له ماشي، عدل الموقع وخليه احسن من كده. وكتب لي برضو برومبت تاني علشان اروح عندي انسخ البرومبت ده واحوله على منصه كلود. وزي ما انت شفت في الصوره المصغره انك هتقدر تربح من اب وورك وكلود علشان تقدر تحصل من على المال اللي انت عاوزه. المهم دلوقتي رحت يعني على منصه كلود ورفعت له، قلت له هنا انا عايز اي نيد كريت ويب سايت، واديت له هنا الملخص اللي بعته لي شات جي بي تي. طبعا هنا بقى بيبدأ يحلل ويبدأ يفكر، وكل حاجة انت تتخيلها في المنصة دي عجيبة جدا جدا جدا. طبعا المنصة دي ما بتاخدش معاك وقت، طبعا انا معاك لحد 5 دقايق كمان، بس انا هحاول ان انا اجري الفيديو. وفي نهاية المطاف زي ما انت شايف كده بتعمل داونلود للشغل بتاعك عادي جدا. وزي ما انت شايف كده ده كده شكل المنصة اللي احنا عاوزين نعملها، او اللي احنا عايزين نبعتها لصاحب الشغل. طبعا المنصه دي زي ما انت شايف كده مكتب، عباره عن مكتب محاماه.
هنا بيعمل الويب سايت. طبعا كل ما بتيجي تنزل بتلاقي ليبل او قوائم منسدله. هنا شخص مثلا بيقدم البيانات بتاعه. طبعا كل الملخص اللي الشخص على ابورك طلبه هو كلود بيعملها. انت مش محتاج انك تروح مثلا تكتب كود برمجي، او انا اروح اقول لك روح خد كورس برمجه من بره علشان تعمل موقع زي ده. اصبح منصه كلود او منصات الذكاء الاصطناعي بتقدر تصمم لك اي موقع انت عايزه بدون اي مشاكل. طبعا بتعمل داونلود للشغل ده كده تمام، خلاص عملت داونلود، بتروح بقى تشتري الكريدت بتاعتك علشان تقول له انا هنا. يعني الكريدت ده تقريبا سعرها مش غالي، ممكن تختار اقل كريدت تمام، وبعد كده بتشتري الكريدت بتاعك، ومن هنا بقى بتقوم انت رايح عارض عليه الشغل بتاعك علشان تقدر تحصل على ال $15. طبعا لما تيجي تحصل على كريدت، هو الكريدت مش للشغل ده بس، انت بتقدر تحصل على اكتر من 100 عميل علشان تقدر تتواصل معاه. طبعا مش العميل ده بس، انت هتجيب ال $15 وفوقهم وبزياده. كده الشرح انتهى، اتمنى يكون الشرح عجبك. يا ريت ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، واشوفكم في حلقه جديده. دمتم بخير، مع السلامه.